المشاهدون الأكارم، أسعد الله مساءكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. جمعية الصيادلة الإريترية تعقد مؤتمرها ال19. الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية ال85 سابقا تنظم برنامج توريث التاريخ. واختتام الأنشطة الرياضية لمدارس الإقليم الأوسط في أجواء حماسية. مناورات مصرية بالذخيرة الحية على الحدود مع إسرائيل. ترامب يساعد فرض رسوم جمركية على السيارات الأوروبية. ومظاهرات تعيد العمال تجوب الشوارع حول العالم. أهلا بكم. عقدت جمعية الصيادلة الإريترية مؤتمرها العلمي ال19 في الأول من مايو في فندق أسمر بالاس. وقال رئيس الجمعية السيد أبرهة جبري في الكلمة التي ألقاها إن المؤتمر يهدف إلى تبادل الخبرات بين المتخصصين في الصيدلة والمندوبين، ومناقشة التطورات العلمية وتعزيز قطاع الصحة في البلاد وسلامة المرضى وتطوير المهنة. وأوضح بأن مهنة الصيدلة تمثل حلقة وصل مهمة بين التشخيص والتعافي، وأن المهنيين هم الموجهون للاستخدام الرشيد للأدوية وصوت سلامة المرضى ومقياس تقدم المهنة. وذكر بأن التميز الصيدلي نشاطا يتطلب عملا وتطويرا مستمرين، مضيفا أن التميز في أي مجال يتطلب تعليما مستمرا واعتمادا للأبحاث الجديدة. وناقش المؤتمر استخدام الباراستامول أثناء الحمل وآثاره الجانبية، ومراجعة قائمة الأدوية الوطنية التي تجري بالقدرات الداخلية، والاستخدام الرشيد للمضادات الحيوية لدى كبار السن والبكتيريا المسببة لالتهاب الدم، وتقييم مدى صحة إدارة أمراض الإسهال والعوامل الرئيسية لدى الأطفال دون سن ال5. كما تم عرض ومناقشة أوراق بحثية حول استخدام الرشيد للأدوية لدى النساء الحوامل، وإساءة استخدام الأدوية لدى المرضى المسنين الذين يتلقون العلاج بمراجعة العيادات. ونظم حوار مشترك حول تعزيز كامل للكادر الصيدلي في البلاد عامة. وقدم المشاركون في الحوار الجماعي لتطبيق الأوراق البحثية لتحقيق نتائج ملموسة وتعزيز تنسيق الكادر الصحي لتطوير مهنة الصيدلة وتوفير المرافق المناسبة، والعمل بجد على تدريب الأعضاء وتعزيز الأنشطة البحثية. وتم في الختام تقديم الجوائز وشهادات التقدير لأفضل الأبحاث في فئاتها الخاصة، وكذلك لأولئك الذين عملوا بجد لإنجاح المؤتمر. نظمت الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية ال85 سابقا برنامج توريث التاريخ في الأول من مايو لزيادة وعي الطلاب وأولياء الأمور بمدرسة الثورة. وأوضح الفنان ستيفانوس أبراهام زماش في الحفل المنظم في أسمرة بمناسبة الذكرى ال50 لتأسيس مدرسة الثورة أن مدرسة الثورة تأسست في سبتمبر 1976 في منطقة زيرو في شمال شرق الساحل تحت رعاية الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا. وقدم شرحا موسعا حول الاستعمار وعواقبه والفظائع التي ارتكبها الأعداء ضد الشعب الإريتري، والمنهج التعليمي للجبهة الشعبية في مرحلة النضال، والكتب المدرسية، ومساهمة معلمي مدرسة الثورة في رعاية الطلاب، والعقبات التي واجهوها، مشيرا إلى أن مدرسة قد انتقلت في فترات مختلفة من زيرو إلى أوراق وعيقات وحولا وجلهانتي وعريرب مع كثير من التحديات. من جانبه أوضح رئيس الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية ال85 سابقا المناضل أبرانيوس زرابروخ أن الجبهة الشعبية أسست مدرسة الثورة بناء على رؤية تتمثل في وجود بلد مزدهر ذي مستقبل مشرق. وقال إن معظم طلاب مدرسة الثورة يقومون بعمل مشرف في أعلى المناصب في البلاد. من جانبهم دعا المشاركون إلى تنفيذ برنامج توريث التاريخ بطريقة منظمة نظرا لأهميته الكبيرة. اختتمت الأنشطة الرياضية لمدارس الإقليم الأوسط العام الدراسي 2025-2026، والتي استمرت ل8 أشهر تحت شعار الأنشطة الرياضية الطلابية قوة دافعة للتغيير. اختتمت اليوم في استاد أسمر في أجواء حماسية.
وفي كلمته خلال حفل الختام الذي افتتحته وزيرة التعليم الدكتورة حليمة محمد، قال الأستاذ موسى جزيرجهر مسؤول قسم الرياضة في فرع التعليم بالإقليم الأوسط إن أكثر من 14 ألف طالب شاركوا في 12 منشط رياضي هذا العام، وأن مشاركة الإناث كانت متساوية. وأضاف أن الرياضة تعد سمة بارزة للهوية الوطنية في عصرنا الحالي، تتجاوز كونها مجرد ترفيه، وأن وزارة التعليم تطلع بدور محوري في تعزيز ثقافة رياضية وطنية متطورة من خلال المدارس وتأهيل جيل جديد من الشباب الذين يمثلون فخر الوطن، مقدما شكره للمعلمين والقائمين على رعاية الطلاب ووسائل الإعلام على جعل الحدث ناجحا. وخلال الحفل توجت المديرية الجنوبية الشرقية في جميع الرياضات من بين المديريات السبع، ومدرسة بركة بطلة متفوقة على 22 مدرسة ثانوية في جميع الألعاب الرياضية، كما فازت مدرسة حلايا الثانوية ببطولة كرة القدم النسائية. وفي الختام وزعت شهادات تقدير على الجهات الحكومية والأفراد الذين ساهموا في إنجاح الأنشطة الرياضية. تلقى 567 معلما بينهم 343 معلمة في مديرية هابر وإقليم عنسبة دورة تدريبية في الفترة من 21 إلى 24 من أبريل. وأفاد مسؤول الخدمات التعليمية في المديرية الأستاذ عثمان محمد آدم أن التدريب الشامل الذي تضمن أخلاقيات التدريس وأساليبه بالإضافة إلى التحضير الدراسي وغيره معلمين جدد في مرحلة التمهيد. وأكد على أهمية تنظيم دورات تدريبية مماثلة لضمان تدريس المعلمين بكفاءة، إذ تعد مرحلة التمهيد أساسا لجودة التعليم. ودعا المعلمين على الجدية في عملهم وأن يكونوا قدوة لطلابهم. تخرج في 28 من أبريل 245 شاب وشابة بعد حصولهم لتدريب مهني لمدة 3 أشهر في مديرية ابن حيلي بالإقليم الجنوبي، وشمل التدريب النظري والعملي مجالات تصفيف الشعر والإسعافات الأولية والإدارة والقيادة والرقص. وصرح مسؤول اتحاد الشباب والطلاب في المديرية الشاب شويت والداي بأنه تم تدريب 2109 شاب وشابة في مهن مختلفة هذا العام. وحثت القائمة بأعمال مدير المديرية السيدة ترحس فقادو الخريجين على العمل بجد لتحسين سبل عيشهم والتأثير إيجابا في بيئتهم من خلال تطبيق المهارات التي اكتسبوها. نظم شرطة إقليم عنسبة في الفترة من 24 إلى 28 من أبريل سيمينارا لطلاب مديريتي كرم وحمل مالو بهدف التوعية القانونية. وأوضح قائد مركز الشرطة الثاني في كرن الرقيب بإمنة كبروم أن السيمينار هدف إلى تنشئة الطلاب باحترام القانون والأخلاق الحميدة وتعزيز تعاونهم في مكافحة الجريمة. تضمن السيمينار شرحا حول الرؤية وأهداف شرطة إرتريا وأخلاقيات الطلاب ودور القانون وأهميته بينهم والجوانب الإيجابية والسلبية للتكنولوجيا. وأكد على أهمية الالتزام بقواعد المرور وحث الطلاب على توخي الحذر أثناء ركوب الدراجات. من جانبهم طالب الطلاب باستمرار مثل هذا التنوير لأهميته البالغة. مشاهدينا، كانت هذه حصيلة الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم. نفذ الجيش الثالث الميداني المصري مناورة بالذخيرة الحية استبقها تعابير دوائر رسمية في إسرائيل عن قلق وغضب من قربها من الحدود. وأعلن الجيش المصري في بيان أن وزير الدفاع والإنتاج الحربي الفريق أشرف سالم زاهر شهد المرحلة الرئيسية للمشروع التكتيكي الذي تنفذه إحدى وحدات الجيش الثالث الميداني باستخدام الذخيرة الحية. في المقابل أقر الجيش الإسرائيلي بوجود هذه التدريبات، حيث قال المتحدث باسمه إن قوات مصرية ستجري تدريبات خلال الأسبوع بالقرب من الحدود الغربية، مشددا على أن هذه الأنشطة تنفذ من حين لآخر بالتنسيق مع الجيش الإسرائيلي.
أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أن الرسوم الجمركية المفروضة على واردات السيارات والشاحنات القادمة من الاتحاد الأوروبي سترتفع إلى 25% بدءا من الأسبوع المقبل، وتأتي هذه الخطوة التي قد تزيد من حدة الاضطرابات في الاقتصاد العالمي المتأثر أصلا بالحرب الإيرانية. وقال ترامب في منشور على وسائل التواصل الاجتماعي إن الاتحاد الأوروبي لا يلتزم باتفاقنا التجاري المتفق عليه التزاما كاملا، ولم يذكر أي أسباب أخرى للزيادة المرتقبة، لكن الإعلان يأتي في ظل أجواء من التوتر السياسي بين واشنطن وبروكسل. فقد جدد ترامب انتقاداته للمستشار الألماني فريدريش ميرتس، حيث طالبه بالتركيز على إنهاء الحرب الأوكرانية بدلا من التدخل في الشأن الإيراني وفق تعبيره. ومن المرجح أن تكون ألمانيا بصفتها أكبر مصدر السيارات في الاتحاد الأوروبي المتضرر الأبرز من هذه الرسوم. خرجت العديد من النقابات العمالية حول العالم للتظاهر في الأول من مايو احتفالا بعيد العمال العالمي، مطالبة برفع أجور العمال. وتتمثل المطالب الرئيسية في الحفاظ على يوم العمل المحدد ب8 ساعات، والإعانات الاجتماعية، وتأمين نظام معاشات حكومي مستقر، إلى جانب فرض ضرائب أعلى على الثروات الكبيرة. وتطالب النقابات بعدم حصول الشركات على تمويل حكومي إلا في حال كان لها استثمارات داخل البلاد، إلى جانب إعطاء الأولوية لتأمين الوظائف وتوفير الحماية الاجتماعية على مصالح أرباح أصحاب العمل. ودعت أوكسفام، وهي اتحاد دولي للمنظمات الإغاثية والتنموية، إلى فرض ضرائب على فاحشي الثراء، بالإضافة إلى قواعد أكثر صرامة بشأن جماعات الضغط وتمويل الحملات السياسية من قبل الأفراد الأثرياء. قالت وكالة الفضاء الروسية روسكوسموس إن روسيا أجرت أول تجربة إطلاق لصاروخها الجديد سويوز 5، مشيرة إلى أنه انطلق من قاعدة بايكونور الفضائية في قزاقستان دون أي مشاكل. وذكرت الوكالة في بيان أن الصاروخ سويوز 5 الذي تصفه بأنه مركبة إطلاق مزودة بأقوى محرك يعمل بالوقود السائل في العالم. وأوضحت أن الصاروخ الجديد قادر على حمل ما يصل إلى 17 طنا، وسيقلل بشكل كبير من تكاليف الإطلاق، وهو أكثر فاعلية من سابقيه في وضع أجسام مثل الأقمار الصناعية في مدار قريب من الأرض. وتحمل المركبة أكثر من 2.5 طن من الإمدادات. وكان من المقرر أن بوحدة بويسك في الجزء الروسي من محطة الفضاء الدولية، كما هو في اليوم التالي 24 من مارس وفق بلومبرج. مشاهدينا، نختم نشرة هذا المساء بالتذكير بأهم وأبرز العناوين. جمعية الصيادلة الإريترية تعقد مؤتمرها 19. الجمعية التعاونية للفرقة العسكرية 85 سابقا تنظم برنامج توريث التاريخ. اختتام الأنشطة الرياضية لمدارس الإقليم الوسط في أجواء حماسية. مناورات مصرية بالذخيرة الحية على الحدود مع إسرائيل. ترامب يساعد بفرض رسوم جمركية على السيارات الأوروبية. ومظاهرات عيد العمال تجوب الشوارع حول العالم. سادتي سيداتي، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرتنا هذه الفترة المسائية. شكرا لحسن الاستماع والمتابعة، ودمتم في أمان الله.